في عام زايد الخير. قيادتنا الرشيدة كما عرفناها متميزة، ونظرتها نظرة عالمية، وحبها للخير لا يتوقف في حدود دولة الإمارات العربية المتحدة. اليوم في مدريد عاصمة إسبانيا، معالي الشيخ نهيان بن مبارك آل نهيان وزير التسامح يفتتح هذه المؤسسة، مؤسسة الثقافة الإسلامية والتسامح الديني، في حضور مهيب، وفي يعني نظرة أمل أن هذه المؤسسة تؤدي دورها الحضاري الإنساني في التواصل وفي بث روح التعايش وقبول الآخر، وإيصال كلمة الدين الوسطي المعتدل، وتعريف الناس بقيم الدين الإسلامي. فنسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق لهذه المؤسسة، وأبشركم أن المؤسسة ستكون تنطلق انطلاقة قوية وبما فيها من إداريين، ونرجو كل التوفيق وكل الخير لهم. عينك على العالم.